بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يسرنا في مقرأة آية الإلكترونية أن نقدم لطلبتنا الأعزاء القاعدة النورانية، سائلين المولى عز وجل أن ينفع بها. والآن مع الدرس الثالث. الدرس الثالث: الحروف المقطعة. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام را. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. طه طاسيم ميم. طاسين ياسين. صاد حاميم. حاميم عين سين.